أعيذكما بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة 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 بسم الله أركيك من كل شيء يؤذيك من شر كل نفس من شر كل نفس أو عين حاسد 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 من شر كل عين من شر كل نفس من شر كل نفس أو عين حاسد من شر كل نفس من شر كل نفس من شر كل نفس من شر كل نفس أو عين حاسد من شر كل نفس أو عين حاسد من شر كل نفس أو عين حاسد الله يشفيك بسم الله يركيك الله يشفيك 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 الله يشفيكم الله يشفيكم الله يشفيكم الله يشفيكم بسم الله يركيكم بسم الله يركيك بسم الله يركيك بسم الله يرقيك بسم الله يرقيك بسم الله يركيك بسم الله يركي العين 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما زاغ البصر وما طغى ما زاغ البصر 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 وما طغى ما زاغ البصر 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 وما طغى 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فارجع البصر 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 هل ترى من فطور فارجع البصر هل ترى من فطور فارجع البصر فارجع البصر فارجع البصر فارجع البصر هل ترى من فطور فارجع البصر هل ترى من فطور فارجع البصر فارجع البصر فارجع البصر فارجع البصر فارجع البصر ثم ارجع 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 البصر كرتين ينقلب إليك البصر ينقلب إليك البصر ينقلب إليك البصر ينقلب إليك البصر إليك البصر إليك البصر إليك البصر إليك البصر ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر إليك البصر إليك البصر ينقلب إليك البصر ينقلب إليك البصر ثم ارجع البصر ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فإذا برق البصر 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 أعوذ بالله من الشيطان
الشيطان الرجيم وما أمر الساعة إلا كلمح البصر كلمح البصر إلا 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 كلمح البصر وما أمر الساعة إلا كلمح البصر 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فإذا برق البصر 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا تدركه الأبصار لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو يدرك الأبصار لا تدركه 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 الأبصار وهو يدرك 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 الأبصار لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو يدرك الأبصار لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فنظر نظرة فنظر نظرة فنظر نظرة فنظر نظرة في النجوم فنظر نظرة في النجوم فنظر نظرة في النجوم فنظر نظرة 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 في النجوم فنظر نظرة في النجوم فنظر نظرة في النجوم فنظر نظرة في النجوم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم زيناها للناظرين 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إنها بقرة صفراء إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين فاقع لونها تسر الناظرين فاقع لونها فاقع لونها فاقع لونها تسر الناظرين تسر الناظرين تسر الناظرين تسر الناظرين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
فارجع البصر هل ترى من فطور فارجع البصر فارجع البصر فارجع البصر فارجع البصر فارجع البصر هل ترى من فطور فارجع البصر فارجع البصر فارجع البصر فارجع البصر فارجع البصر هل ترى من فطور فارجع البصر هل ترى من فطور فارجع البصر فارجع البصر فارجع البصر فارجع البصر بسم الله الرحمن الرحيم ثم ارجع البصر ثم ارجع البصر ثم ارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر ينقلب إليك البصر ينقلب إليك البصر إليك البصر خاسعا خاسعا وهو حسير خاسعا وهو حسير خاسعا وهو حسير خاسعا وهو حسير أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسعا وهو حسير خاسعا وهو حسير خاسعا وهو حسير اللهم فجر عقدة العين والحسد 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 اللهم فجر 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 العين والحسد بسم الله الرحمن الرحيم أعيذكما بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله
الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله يبطل كل عين ناشكة والحاسد. بسم الله يهرق كل عين ناشكة والحاسد. بسم الله يبطل كل عين ناشكة والحاسد. بسم الله يبطل كل عين ناشكة والحاسد. بسم الله يبطل كل عين ناشك والحاسد. يبطل كل عين ناشك. يبطل كل عين ناشكة والحاسد. يبطل كل عين. يبطل كل عين ناشكة والحاسد. بسم الله يهرق كل عين ناشكة والحاسد بآيات الله. بسم الله يهرق كل. بسم الله يهرق كل عين ناشكة والحاسد بالدم بالدم بالدم. بسم الله يهرق كل عين ناشكة والحاسد بالدم. بسم الله يبطل كل سحر. بسم الله يبطل كل عين. بسم الله يبطل كل سحر العيون. بسم الله يبطل كل سحر العيون بدم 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 بدم. بسم الله يبطل كل سحر. بسم الله يبطل كل سحر العيون. بسم الله يهرق كل عين ناشكة والحاسد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وإذا مرضت فهو يشفين. وإذا مرضت فهو يشفين. وإذا مرضت فهو يشفين. وإذا مرضت فهو يشفين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا مرضت فهو يشفين. وإذا مرضت فهو يشفين. وإذا مرضت فهو يشفين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم. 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 اللهم رب الناس أذهب البأس اشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. بسم الله يشفي كل أمراض. بسم الله يشفي كل أمراض. بسم الله يشفي أمراض الأمراض. يشفي أمراض الأمراض. يشفي أمراض. يشفي أمراض. يشفي أمراض. يشفي كل أمراض. بسم الله يشفي أمراض. بسم الله يشفي أمراض. بسم الله يشفي كل أمراض. بسم الله يفتح كل عقدة السحر وكل عقدة العين ناشكة والحاسدة. بسم الله يبطل كل عين ناشكة والحاسد. بسم الله يبطل كل عين ناشك والحاسد. بسم الله يشفي أمراضهم. بسم الله يشفي أمراضهم. بسم الله يشفي أمراضهم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم